أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. السلام عليكم. لما استمعت لأطروحات خزعل الماجدي وإن بنو إسرائيل نقلوا من الأسطورة السومرية خلال فترة ما بعد السبي اللي حصل لهم في القرن السادس قبل الميلاد تقريبا، وإن كلمة آدم أصلها سومري وكلمة حواء أصلها سومري، وإن في تشابه بين قصة موسى عليه السلام وقصة سرجون. لما سمعت هذا الكلام من خزعل بدأت ألاحظ حاجة في غاية الخطورة، وهي أنني أمام شخص ربما لم يفتح التوراة في حياته، لا يعرف شيئا أصلا في توراة بني إسرائيل، ودايما بيحيل للأصول اللغوية لكلمة ما دون أن يعرف أصلا أي شيء عن هذه اللغة. ده كمان بينطق أسماء الأعلام السومرية غلط. فبدأت أتحرى أطروحات هذا الشخص شيئا فشيئا. بدأت رحلة بحثية اطلعت خلالها على مجموعة كبيرة من المراجع في الثقافة السومرية علشان استوثق من كل معلومة وحتى يكون النقد علميا. قرأت في هذه الرحلة كتاب السومريون للباحث الألماني هيلموت يوليش، وقرأت كتاب طه باكر، وطبعا هذا من أكبر الباحثين في علم الآثار في العالم، وكذلك قرأت كتاب صموئيل نوح كريمر، واللي هو طبعا بيعد أكبر باحث في الثقافة السومرية واللغة السومرية في العالم، كتاب الأسطورة السومرية. وقرأت كتاب الوجود التاريخي للأنبياء للدكتور سامي عامري. هذا الكتاب مهم جدا، موثق بمراجع معتمدة وأبحاث دقيقة. وأيضا قرأت كتاب خفايا بلاد الرافدين، كتاب مهم. وقرأت كتاب سومر أسطورة وملحمة. واطلعت على كتاب فراس السواح، وأردت الاطلاع على قواعد اللغة الأكادية وقواعد اللغة السومرية، إلى جانب طبعا مجموعة من المقالات والأبحاث على الشبكة العنكبوتية. وكانت من أولى المفاجآت التي أدهشتني أن السومريون انقرضوا تماما من العالم بعد عام 2004 قبل الميلاد، يعني قبل أن يأتي بنو إسرائيل إلى بلاد الرافدين في فترة السبي، قبل أن يأتوا ب1500 سنة كانت الثقافة السومرية انقرضت تماما. سومر انتهت واختفت من الوجود قبل أن يولد يعقوب عليه السلام أبو بني إسرائيل. يقول صموئيل كريمر، وده أشهر خبير في الثقافة السومرية واللغة السومرية، يقول: بعد غزو العيلاميين لسومر لم يعد في البلاد أثر يدل عليها، لقد مسحوها تماما من الوجود. تم مسح أوروك وأريدو وأور، تم مسح كل المدن السومرية. ده كلام صموئيل نوح كريمر. يقول: لقد محيت جذور سومر إلى الأبد. وأي بقايا بقى للثقافة السومرية، أي بقايا للثقافة نفسها السومرية، اعتبرها كهنة مردوخ خطرا، فتمت إبادتها تماما بعد عام 2004 قبل الميلاد. تخيل بقى بعد هذا الكلام لما حد يخرج علينا ويقول لك أن بعض القصص في التوراة مقتبس من الثقافة السومرية أثناء فترة السبي لبني إسرائيل، اللي هو أصلا قبل السبي ب1500 سنة كانت سومر اختفت للأبد من الوجود. لما زار المؤرخ الشهير هيرودوت أرض الرافدين في القرن الخامس قبل الميلاد تقريبا، ما كانش يعرف حاجة اسمها سومر، ما يعرفش أصلا ما معنى هذه الكلمة. سومر اختفت بكل ثقافتها، ولذلك لم ترد كلمة سومر في تاريخ هيرودوت ولا في التوراة. الشعب السومري الذي لا نعرف من أين أتى ظهر فجأة على مسرح الأحداث في أرض الرافدين، ثم أيضا اختفى فجأة قبل عام 2004 قبل الميلاد. اختفى بكل ثقافته وبلغته وبأشخاصه، ولم نكتشف أن هذا الشعب أصلا كان موجود إلا من حوالي 100 سنة. محدش كان يعرف يعني إيه سومر ولا سومريون ولا شعب سومري. فدي كانت من أول المفاجآت اللي استوقفتني، والتي تنقض أطروحات خزعل من الأساس وتبين أن طرحه فيك، طرح مزيف تماما. لما حب خزعل يكتب أسفار العهد القديم، أسفار التوراة، تبين أنه لا يعرف أسماء الأسفار،
مش المحتوى بتاعها، الأسماء نفسها حتى بتاع الأسفار لا يعرفها. أنا بفضل الله عز وجل قرأت التوراة بتفسيرها 4 مرات. أدهشني الطرح الذي يقدمه خزعل. يعني مثلا كتب سفر راعوث بهذه الطريقة، سفر روت، بينقل من النت أسماء الأسفار بالعربية بحسب الحرف الأجنبي لهذه الأسفار، وهذا لا يفعله إلا شخص لم يقرأ التوراة في حياته. نحن لا نقول سفر روث، وإنما نقول سفر راعوث، سفر راعوث مش روث. أيضا يقول في نفس المصدر أن هناك سفر في التوراة اسمه سفر إيخا، اللي هو سفر مراثي إرميا. محدش بيقول سفر إيخا، اسمه سفر مراثي إرميا. أيضا الشيء العجيب والمدهش لما حاول يربط بين قصة موسى عليه السلام وبين قصة سرجون الأكدي، وقال لك إن قصة موسى عليه السلام مستوحاة من قصة سرجون الأكدي، وطبعا هذه شبهة معروفة. طيب لماذا قصة موسى عليه السلام مستوحاة من قصة سرجون الأكدي يا خزعل؟ قال لك لأن كلاهما ألقي في النهر. أيوة، يعني إيه وجه الشبه؟ لماذا قلت أن قصة موسى عليه السلام بكل أحداثها وتاريخها وجغرافيتها وكل تفاصيلها مستوحاة من قصة الملك سرجون؟ لأن كلاهما ألقي في النهر. ده كل وجه الشبه بينهما. أم سرجون، أم الملك سرجون، كانت كاهنة بنت ملك، والكاهنة يحرم عليها الزواج طول ما هي في الخدمة الدينية. فلما ولدت سرجون وضعته في النهر وتلقاه بستاني ورباه هذا البستاني، ولما كبر صار ملكا على بلاد الرافدين. ما علاقة هذه القصة بقصة موسى عليه السلام؟ يعني عشان كلاهما ألقي في الماء يبقى هذه القصة مستوحاة من هذه القصة؟ بصراحة أسلوب فيك. وأصلا أن يتم إلقاء الأطفال في الماء ليكونوا تحت العناية الإلهية ده أمر معروف قديما. هذا الأمر لا يقف على سرجون ولا موسى عليه السلام. في عشرات الحوادث المشابهة في التاريخ القديم. لو أنت اطلعت على التاريخ في 30 قصة منقولة من التاريخ القديم لأطفال تم إلقائهم في الماء. تخيل قصة شخص مثل موسى عليه السلام، قصته منقولة نقل الكافة عن الكافة في بني إسرائيل، يتم اعتباره وهما. العجيب بقى أن سرجون نفسه ليس هناك دليل أثري واحد مباشر على وجوده. فهل يجرؤ خزعل على أن يشكك في قصة سرجون أو في وجود سرجون؟ هو لا يجرؤ أن يشكك إلا في القصص الديني، وطبعا تعرفون لماذا. الحلقة دي مهمة جدا، هتفتح لكم إن شاء الله حاجات كتير في أذهانكم، فشاهدوها حتى النهاية، واسألوا الله لنا ولكم الهداية. هيا بنا نبدأ هذه الحلقة على بركة الله. لا يحصي لساني ثناء عليك، فكل صلاحي منك وإليك. عظيم العطايا مبسوط يديك، تنفق كيف شئت والشر ليس إليك. سبحانك ربي سبحانك أريدو هي مدينة أو أول المدن، مو بالضرورة سومرية 100%، هي أول المدن التي أنشئت على وجه الأرض على الإطلاق. أريدو أول مدينة أنشئت على وجه الأرض على الإطلاق. طبعا هذا الكلام خطأ قولا واحدا. أريدو واسمها النهاردة أبو شهرين ليست أول مدينة كما يدعي خزعل. أريحة هي أول مدينة ظهرت على وجه الأرض، وده تقريبا كان في 1008 قبل الميلاد. طبعا أريدو النهاردة عبارة عن بقعة صحراوية غير صالحة للسكن، بتقع وسط كثبان رمال متحركة باستمرار. أريدو فيها طابوق من اللبن مختوم بأختام مسمارية، ودي العلامة الوحيدة أن هناك أناس سكنوا هذا المكان يوما ما. كان نفسي تدرس علم الآثار قبل أن تخرج على الناس بما خرجت به. لولم السومري يصبح آدم باللغة الأبية. لولم السومري يصبح آدم باللغة الأبية. لولم السومري يصبح آدم باللغة الأبية. ألولم السومري أصبح آدم في العبرية. ما وجه الشبه بينهما؟ مفيش أي شبه إلا في الاسم، على اعتبار يعني أن ألولم تشبه آدم، وليس هناك شبه حتى في الاسم. طرح فيك. طبعا أولا هو ليس اسمه ألولم، لا يعرف ينطق أسماء
الأعلام السومرية جيدا، اسمه ألولم. وألولم كلمة سومرية تعني نصف رجل ونصف سمكة. ثانيا، مفيش أي علاقة بين آدم عليه السلام وبين ألولم في أي حاجة على الإطلاق. الشيء الوحيد في تخيل خزعل إن النطق متقارب وليس متقاربا. ولو أن بني إسرائيل نقلوا اسم آدم من ألولم السومري كانوا سموا أبو البشر ألولم وخلصنا. لماذا سموه آدم؟ كانوا سموه ألولم. ثالثا، ألولم في السومرية هو شخصية أسطورية وردت في قائمة ملوك ما قبل الطوفان. الشعب السومري بيقسم تاريخه إلى ما قبل الطوفان وما بعد الطوفان. الطوفان حدث عظيم في الثقافات القديمة. فالمهم أحد ملوك ما قبل الطوفان كان اسمه ألولم، وده حكم 28 ألف سنة. خيال، وهم، أسطورة. رابعا، لو افترضنا جدلا إن في شخص في الثقافة السومرية اسمه آدم، فرضا يعني، وطبعا لو خزعل وصل لهذا الأمر، فلو افترضنا إن في شخص اسمه آدم في الثقافة السومرية، فما المشكلة أصلا؟ ما المانع أن يتسمى إنسان على اسم جده الأكبر آدم عليه السلام؟ المانع من كده؟ والأهم من كل هذا أن الوحي الإلهي للأنبياء موجود منذ بدء ظهور الإنسان على الأرض. الوحي الإلهي واللي فيه قصة آدم عليه السلام موجود قبل بني إسرائيل وقبل السومريين. خامسا، واصبروا معايا، الحلقة دي مهمة جدا، فيها فوائد مهمة جدا إن شاء الله. خامسا، فكرة إن بنو إسرائيل نقلوا من الأسطورة السومرية أثناء فترة السبي كما قلنا في أول هذه الحلقة، دي فكرة سخيفة، لأن كما قلنا كل التراث السومري اختفى من الوجود تماما قبل أن يولد يعقوب نفسه عليه السلام. فلما وصل بنو إسرائيل لبلاد الرافدين ما كانش حد في الدنيا يعرف حاجة اسمها سومر ولا ثقافة سومرية ولا أسطورة سومرية ولا لغة سومرية. العيلاميون أتوا من الشرق وأحرقوا كل الثقافة السومرية والشعب السومري وأسقطوا سلالة أور الثالثة سنة 2004 قبل الميلاد، ودي كانت آخر سلالة سومرية في التاريخ البشري. تحكي مرثية سومر وأور أنه تم إلقاء السومريون أكواما مكدسة من القتلى حتى قامت الشمس بتحليلهم مع الوقت. يقول فراس السواح أنه بعد سقوط سلالة أور الثالثة اختفت الثقافة السومرية للأبد، ذهبت مع الريح، وأي بقايا للثقافة السومرية كهنة مردوخ أبادوها تماما. فلما يأتي العبرانيون بعد 1500 سنة من هذا الكلام وتقول لي أنهم نقلوا من الثقافة السومرية أو الأسطورة السومرية، فدي مشكلة، دي مشكلة عندك. أنت عايز إيه؟ ماذا تريد من هذا الطرح؟ والمفروض أصلا أن سفر التكوين المذكورة فيه قصة آدم عليه السلام مكتوبة بعيدا تماما عن أرض الرافدين. لكن هنا نأتي للفرضية الأغرب على الإطلاق في طرح خزعل الماجدي وفي طرح مدرسة الحد الأدنى. خزعل ومدرسة الحد الأدنى اللي بينقل منها اللي اسمها بيبليكال مينيماليزم بيفترضوا إن كهنة العبرانيين نساخ بني إسرائيل اختلقوا تاريخا مزيفا لبني إسرائيل ونسبوه إلى عصر سابق. قالوا لبني إسرائيل خذوا هذه الأسفار اللي بتحكي تاريخكم وتاريخ أجدادكم وبتحكي عن الهوية اليهودية. هذه الأسفار مكتوبة من قرون سابقة وهم لسه كاتبينها جوه. الفكرة دي اللي بيروج لها خزعل فكرة من أعجب ما يكون على الإطلاق. افتراض أن بني إسرائيل اختلقوا تاريخا مزيفا في لحظة ما، ده افتراض من أسخف ما يكون. حرفيا بنو إسرائيل بالذات هي أمة لها عناية خاصة بتراثها وتاريخها وأنسابها، تستمد هويتها أصلا من تراثها. عشان كده بنو إسرائيل كانوا بيحفظوا تاريخهم شفهيا، لأن ده الهوية بتاعتهم أصلا. حفظوا الأنساب الخاصة بهم بدقة، حفظوا تاريخ أجدادهم
المرتبط بالبقع الجغرافية بدقة. لو كنت قرأت سفر العدد وقرأت تفاصيل الأنساب الطويلة جدا لرأيت أن أطروحتك والفرضية بتاعتك مضحكة للغاية، لكنك للأسف لا تقرأ. فبنو إسرائيل لهم عناية خاصة جدا بالتاريخ بتاعهم. والسؤال الأهم، كيف تتم صناعة تاريخ مزيف كامل لأمة ثم يتقبله الناس فجأة هكذا بمنتهى البلاهة؟ كيف يحصل هذا؟ بل وينتشر هذا التاريخ المزيف المختلق بين بني إسرائيل المسبيين في بلاد الرافدين وبني إسرائيل الموجودين في مملكة يهوذا. فكرة أن مجتمع مترامي الأطراف يعيش أغلبه خارج موطنه يوافق بالإجماع على تغيير ومسخ كل تاريخه وهويته لهو عين الجنون. كيف يقبل كل الناس بهذا الكذب الصريح والمفاجئ بمسخ كل تاريخهم؟ وأيضا عندنا إشكال خطير على هذا الطرح الذي قدمه خزعل من علم الآثار، والإشكال هو كيف حصل تطابق بين كشوف علم الآثار وبين تفاصيل دقيقة موجودة في التوراة. يعني مثلا أثبت البحث الأثري صحة وجود مناطق بني إسرائيل التي وردت في سفر القضاة. يبقى هذا ليس تاريخ مزيف، وإنما تاريخ تؤكده كشوف علم الآثار. الملك عمري الذي بنى السامرة واللي كان منحرف في العقيدة كما تروي أسفار التوراة، يأتي الحديث عنه في الصخرة المؤابية المكتشفة. حتى أن فراس السواح وهو من تلاميذ مدرسة الحد الأدنى بيعترف إن الأحداث الواردة في الصخرة المؤابية تتفق مع الرواية التوراتية. مثال ثالث، وجدوا ختم للنبي إشعياء وجنبيه ختم للملك حزقية. ومن المعلوم في التوراة أن إشعياء النبي كان بالفعل قريبا من حزقية الملك. كان في واحد اسمه بيلشصر ورد في سفر دانيال، ويقول هذا السفر إن بيلشصر كان حاكما لبابل، لكن لما بحث علماء الآثار في أسماء حكام بابل لم يجدوا فيهم هذا الشخص، فقال لك إذن هذا الشخص أسطوري. مؤخرا اكتشفوا وثائق بتؤكد إن بيلشصر كان آخر حكام بابل بالفعل كما ورد في سفر دانيال. ففي أدلة لا حصر لها على توافق البحث الأثري مع تفاصيل التوراة. فالخلاصة بنو إسرائيل حفظوا تاريخهم ونقلوه. فكرة بقى حصول زهايمر جماعي مفاجئ لبني إسرائيل كما يتصور خزعل، ثم يأتي مجموعة من النساخ في لحظة الزهايمر هذه فيكتبوا تاريخ مزيف لبني إسرائيل وينشروه بينهم ثم يقبله بنو إسرائيل. هذا الكلام أقرب لأساطير ما قبل النوم. ممكن تحكي هذا الكلام لعيل أهبل قبل أن ينام. كيف تسنى لليهود فجأة نسيان تاريخهم وثقافتهم وأنسابهم وجغرافيا الأرض التي فيها يعيشون؟ كيف هذا؟ كون أمة تنتقل فجأة إلى هوية أخرى وتاريخ آخر دون أدنى ممانعة، هذا الأمر لا يصدقه إلا ساذج. وبعدين ده تاريخ بني إسرائيل بالذات لم ينقطع ساعة، فكيف يقومون بكل هذه الفبركات لكل تاريخهم؟ بصراحة طرحك فظيع. كمل. ما عندنا منين نجيب لكم؟ يعني أنا منين راح أجيب لك الآن أسماء الأنبياء المذكورة في الكتب المقدسة وهي غير موجودة، ولا واحد بهم موجود في الآثار، ولا صورة ولا كلمة ما عندنا منين نجيب لكم؟ يعني أنا منين راح أجيب لك الآن أسماء الأنبياء المذكورة في الكتب المقدسة وهي غير موجودة، ولا واحد بهم موجود في الآثار، ولا صورة ولا كلمة ولا واحد من الأنبياء موجود في الآثار؟ طبعا هذا الكلام لا يقول به باحث واحد في علم الآثار اليوم على وجه الأرض على الإطلاق. هناك إجماع بين علماء الآثار على وجود أسماء لبعض الأنبياء في بعض الآثار، والأمثلة كثيرة جدا من أختام لنقوش لرسائل، لكن سأذكر هنا مثالا واحدا فقط، ومن أراد الاستزادة فليراجع كتاب
الوجود التاريخي للأنبياء للدكتور سامي عامري فيه مئات الأمثلة. نكتفي بمثال واحد علشان وقت الحلقة: نقش تل دان، نقش أثري موجود من القرن التاسع قبل الميلاد تقريبا، مكتوب بالآرامية ويذكر كلمة داوود بالحرف. وهناك اليوم شبه إجماع بين علماء الآثار سواء كانوا ملاحدة أو غير ملاحدة على أن هذا النقش يتحدث صراحة عن وجود مملكة داوود عليه السلام. يقول إسرائيل فينكلشتاين، وده واحد من رواد مدرسة الحد الأدنى واللي دايما بينقل عنه فراس السواح، يقول فينكلشتاين: نقش تل دان هو شهادة مستقلة على الوجود التاريخي للنبي داوود عليه السلام. إذن هذا دليل مباشر على وجود لأسماء الأنبياء في الآثار باعتراف رواد مدرسة الحد الأدنى. لكن ما هو أهم من كل ذلك؟ هل علم الآثار علم صاروخي اللي هو واو يعني؟ علم الآثار في الواقع علم باهت شحيح للغاية. علم الأركيولوجي علم ضحل جدا في الإخبار بالثقافات القديمة. يقول فراس السواح أن الباحث في علم الآثار من الأولى أن يعترف بالجهل بدل صياغة نتائج مبنية على الخيال. يعني عندما لا أجد اسم نبي من الأنبياء في علم الآثار، علي كباحث في علم الآثار أن أعترف بالجهل مش أنفي وجود هذا النبي. تخيل أنه حتى الساعة لم يتم اكتشاف مدينة أكاد عاصمة الأكديين والتي أسسها سرجون الأكدي. أكاد ملء السمع والبصر، عاصمة الشرق. حتى الآن علم الآثار مش عارف هي فين. يقدر خزعل يطلع ويقول ليس هناك مدينة اسمها أكاد؟ لن يجرؤ. لكن لما بيشكك في الأنبياء محدش بيهتم. حسبنا الله ونعم الوكيل. تخيل بقى الأدهش من ذلك أنه حتى الساعة لم يتم اكتشاف مدينة بابل عاصمة حمورابي، لم تكتشف حتى الساعة. عاصمة كاملة عملاقة زي بابل مش عارف توصل لها من خلال علم الآثار. عاصمة بأسوارها وقصورها ومعابدها وزقوراتها وأختامها الأسطوانية وتماثيلها وبرج بابل مش عارف توصل لها من خلال علم الآثار. عاصمة يا عم، عاصمة مش اسم نبي. لو سرنا خلف علم الآثار واكتفينا به سنراه يقرر أنه لم يوجد إلا جماعات بشرية متناثرة عبر كل التاريخ البشري، جماعات بشرية قليلة متناثرة في الأرض. فعلم الآثار لا يمكن أن يكون الباب الوحيد في دراسة التاريخ. يعني اسم يحيى عليه السلام هل ورد في أي نقش حجري؟ لم يرد، لكنه موجود في شهادة المؤرخ يوسيفوس من القرن الأول الميلادي. ذكر يوسيفوس في شهادته أن هلاك جيش هيرودس الملك كان عقوبة عادلة على ما فعلوه بالرجل الصالح يحيى عليه السلام. فهذا دليل أكبر من أي نقش حجري. المشكلة أيضا في علم الآثار هي محدودية الجانب التأويلي في فهم الثقافة القديمة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني المطلوب من عالم الآثار إنه هو يرسم لنا ثقافة أمة كاملة بناء على بعض فتات الفخار المكتشف. صعب جدا. علم الآثار ليس أمينا في نقل ثقافة الحضارات القديمة، ما هوش أمين في نقل هذه الثقافات كما كانت، بل لم يقدم 1 في المليون من طبيعة هذه الثقافات. بقول لك علم الآثار لم يستدل حتى الساعة على عواصم كاملة، عواصم الشرق القديم. المشكلة الثالثة في علم الآثار هي التلاعب بالكشف الأثري حتى يتوافق مع مدرسة معينة. يعني مثلا مدرسة كوبنهاجن، مدرسة الحد الأدنى، البيبليكال مينيماليزم، بتقوم على إنكار كل ما في التوراة ابتداء، وتحاول دائما نفي ما يوافق التوراة من علم الآثار، والكلام ده معروف. المشكلة الرابعة في علم الآثار أن الآثار نفسها مضللة، تخفي مثلا أي هزائم، وأغلبها تمجيد لبعض الحكام وكلام مبالغ فيه. أنا أتحدى أن يكتب خزعل علم التاريخ من خلال علم الآثار، لن يستطيع. وما فيش أي حد باحث في علم الآثار يقدر يعمل كده.
المشكلة بقى الأهم من كل ما سبق أننا عندما نتناول الأنبياء عليهم السلام في علم الآثار فنحن أمام مشكلة جوهرية، وهي أن أغلب الأنبياء تنتهي قصصهم بهلاك أقوامهم، وبالتالي فالبحث عن آثار لوجود الأنبياء هذا مخالف لطبيعة قصص الأنبياء نفسه. أيضا الأنبياء عليهم السلام بينصرفوا لتعظيم الله عز وجل، وليس أنهم يبحثون عن تمجيد أنفسهم على نقوش أو آثار. والأعجب من كل ده أن الأنبياء أصلا لا يتركون تماثيل ولا معابد. الأنبياء مش بيسيبوا تماثيل تروي تاريخهم، فالذي يقرأ التاريخ من خلال التماثيل والمعابد هو فقط يقرأ تاريخ الوثنيين وليس تاريخ الأنبياء الذين حاربوا التماثيل. فالأنبياء عليهم السلام حذروا أشد التحذير من التماثيل والآثار والأصنام، بل وحتى حذروا من اتخاذ قبورهم أثرا. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تجعل قبري وثنا. وورد في التوراة النهي الشديد عن اتخاذ الأوثان والمنحوتات. الكلام ده ورد في التوراة وفي الإنجيل. في الوصية الثانية من الوصايا العشر، واللي هي أهم وصايا التوراة على الإطلاق، في الوصية الثانية يقول الرب: لا تصنع لك تمثالا منحوتا. والمسيح عليه السلام حين سئل ماذا يفعل الإنسان علشان يدخل الجنة؟ قال: يحفظ الوصايا. وعشان كده لو أنت أردت أن تبحث عن تاريخ الأنبياء من خلال التماثيل فأنت تضلل نفسك. والبحث الأثري عموما بيقوم على المسح السريع، وهذا لا يعطي أي نتائج. يعني مثلا الباحثون في علم الآثار أنكروا أن بنو إسرائيل كانوا في سيناء في زمن التيه، فرد عليهم آخرون وقال لك إنها 5 سيارات جيب. أنت ركبت 5 عربيات ولفيت بيهم في سيناء وجاي تقول لي بنو إسرائيل لم يكونوا في سيناء في زمن التيه؟ أنت مطالب بحفر عميق جدا عشان تصل إلى طبقة تاريخية معينة، وبعد أن تصل لهذه الطبقة أنت مطالب بالمسح في مساحات شاسعة، وهذا غير ممكن، ده مستحيل يحصل. والمشكلة أيضا في علم الآثار إن المدن بيتم إعادة بنائها، فنحن أمام ظاهرة متكررة للهدم وإعادة البناء باستخدام نفس الأحجار على مدار التاريخ. دايما الملاحدة بيستخدموا البدايات ويجعلونها مصدرا للتشكيك وإلقاء الشبهات، لأن البدايات بطبيعتها علميا ورصديا غامضة. بداية الكون، بداية الحياة، بداية الحضارة، دايما البدايات يحيط بها الغموض لأنك صعب ترصدها علميا، وده بيكون ميدان الإلحاد، بيشتغل فيما يخفى على الناس وليس فيما بين أيدي الناس من أدلة. كمل يا خزعل. شفت أشياء أصلا أقول لك منين المفتاح بديت فيه. الملك السابع عفوا خلينا نقول أول مرة النبي السابع اللي هو أخنخ أو أنوش أو أخنخ، لو أدريس أو هرمس، أو إدريس أو هرمس. رأيت أنه عمره كذا 360 سنة، لكن لم يموت. ماذا حصل؟ اختاره الله، يقول أخذه الله وطلعه في السماء، فصعد إلى السماء واختفى في السماء، لم يموت. فقلت طيب إذا أنا نظريتي صحيحة أذهب إلى الملك السابع أشوف شنو قصده. فذهبت إليه، لقيت أن علمي دار أن اللي هو الملك السابع صعد إلى السماء ولم يموت، وأتى لا صعد إلى السماء أيضا وجلب عناصر الحضارة وعلمها للبشر. إذن أنا نظريتي صحيحة، اذهب للملك السابع. خزعل بيتكلم وكأنه مكتشف هذا الموضوع. للأسف هذه سرقة علمية. هذا الكلام ذكره باحثون من البيبليكال مينيماليزم من عشرات السنين، ثم يأتي خزعل وينسبه لنفسه. والآن نشوف هل فعلا أخنوخ هو إنمندرنا؟ أولا لم يثبت أن إدريس عليه السلام رفع إلى السماء حيا،
هذا لم يثبت برواية واحدة صحيحة. يقول ابن حجر رحمه الله: لا توجد رواية واحدة صحيحة على أن إدريس عليه السلام رفع حيا. وقوله تعالى: ورفعناه مكانا عليا، هذا رفع درجة، رفع مكانة. وما ينقل من رفعه عليه السلام حيا هذا من الإسرائيليات، والإسرائيليات نفسها لا تقول أن إدريس عليه السلام أخنوخ صعد إلى السماء ونزل كما حصل مع إن من درنا، وإنما تقول برفعه وموته كما حصل مع شخصيات أخرى كثيرة مثله. إذن إدريس عليه السلام لم يصعد إلى السماء وينزل، لا في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن ولا حتى في الثقافة الشعبية عند بني إسرائيل. ثانيا كما قلت هناك شخصيات كثيرة صعدت إلى السماء، زي إيليا عليه السلام، سيدنا إلياس صعد إلى السماء، الحكيم أدبة صعد إلى السماء، الملك الثالث عشر من سلالة كيش الأولى إتنا صعد إلى السماء، جميدة صعد إلى السماء، شخصيات كثيرة. وأما شخصية إن من درانا فهو شخصية وهمية أسطورية في الثقافة السومرية، ملك أسطوري وهمي في الثقافة السومرية، حكم 21,000 سنة وصعد إلى السماء واستلم أسرار العرافين ونزل بها إلى الأرض. ما علاقة هذا بإدريس عليه السلام؟ محاولات التلفيق عجيبة. والأهم من كل ما سبق أنه كما قلنا الثقافة السومرية والأسطورة السومرية اللي فيها ذكر إن من درانا اختفت قبل أن يصل بنو إسرائيل إلى بلاد الرافدين ب1500 سنة. انقرضت هذه الأسطورة بكل ما فيها من محتوى قبل أن يولد يعقوب نفسه عليه السلام. طرح آخر قدمه خزعل وهو أن اسم حواء مأخوذ من السومرية. إزاي ده؟ قال لك في واحدة في الأسطورة السومرية اسمها ننتي. مالها ننتي؟ هل مثلا هي زوجة ألولم اللي هو المفترض إن هو آدم عند خزعل؟ لا، ليست هكذا. إذا لماذا افترضت إن ننتي هي حواء؟ قال لك ننتي هذه عالجت ضلع شخصية أسطورية في الثقافة السومرية اسمها الإله إنكي. طيب ما هي علاقة حواء بكل هذا الموضوع؟ قال لك ما في ضلع، طالما في ضلع إذن ننتي هي حواء. يعني مجرد إن الأسطورة السومرية فيها شخصية أسطورية اسمها ننتي عالجت ضلع شخصية أسطورية أخرى اسمها إنكي، إذن قصة حواء عليها السلام بكل تفاصيلها مأخوذة من ننتي عشان كلمة ضلع. ما هذا المستوى من التلفيق؟ حواء خلقت من ضلع، يعني فيها ضعف. ما علاقتها بأن في واحدة في الأسطورة السومرية عالجت ضلع؟ ما علاقة هذا بهذا؟ يعني حتى مش عارفين تسبقوا الشبهة. وحتى كون حواء عليها السلام خلقت من ضلع هذا للتشبيه كما عند بعض أهل العلم. يقول الشيخ الألباني رحمه الله نقلا عن القاري في شرح المشكاة: خلقت من ضلع خلق فيه اعوجاج، فكأنهن خلقن من الأضلاع، واستعير للمعوج صورة أو معنى، كما في قول الله عز وجل: خلق الإنسان من عجل. يعني تفترض أن قصة موسى عليه السلام بكل تفاصيلها وكل أبعادها وكل تاريخها مستوحاة من قصة سرجون الأكدي، لمجرد أن كلا القصتين فيهما أن الشخص ألقي في نهر. تفترض أن قصة حواء عليها السلام بكل تفاصيلها مستوحاة من قصة ننتي، لمجرد أن هنا ورا الضلع وهنا ورا الضلع. كلام عجيب وتلفيق من أعجب ما يكون، تكلف مدهش. والأهم من كل ما سبق كما نقول دائما أن الثقافة السومرية والأسطورة السومرية اختفت قبل بني إسرائيل، اختفت بكل ما فيها بقى من ننتي وإن مدرانا وكل هذه التفاصيل. فأطروحات خزعل بصراحة هي أفلام خيال علمي ساذج. صدقوني أنا أستطيع أن أكتب أفلام خيال علمي أكثر حبكة مما يفتعله خزعل. أجيب لكم صورة سيف من أحد الأساطير القديمة وأقول لكم أهو. إذن قصة خالد ابن الوليد في الإسلام مستوحاة من هذه الأسطورة، سيف الله المسلول. صدقوني لو قالها خزعل لصدقه بعض الناس.
المشكلة إن هو بيحيلك للأصول اللغوية لبعض الكلمات دون أن يعرف أصلا أي شيء عن هذه اللغة التي يحيل إليها. ده حتى أسفار التوراة لا يعرف أسماءها. إذا الأسطورة السومرية لا علاقة إطلاقا بينها وبين القصص اللي في التوراة، لا في الأسماء ولا في التفاصيل ولا في المعلومات ولا في أي حاجة. يقول جيرهارد هاسل: لا علاقة بين قائمة ملوك سومر وبين الأسماء في التوراة. يتجلى هذا في الأسماء وطول العمر وفترات الحكم وخط النسب والمعلومات الزمانية والأيديولوجيا وكل شيء، كل شيء مختلف. فهي القضية إن في ناس عاوزين يشككوا المسلم في دينه وفي نبيه وفي قرآنه وفي ربه. هي دي القضية. ومش عارف يهاجم القرآن صراحة، فبيستخدم التوراة حتى يصل إلى مطلوبه. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أعتذر لو أطلت عليكم، لكنها حلقة مهمة جدا. وفي الأخير أدعوكم لقراءة كتاب رسول الأميين. الكتاب ده مهم جدا وأنا بعتبره أهم كتاب عندي في نقد الإلحاد. الكتاب بيناقش كيف ظهرت الأديان ظهرت إزاي، وعلامات التفريق بين النبي الصادق والدجال الكاذب، كيف نفرق بين نبي صادق وبين مدعي نبوة كاذب. والكتاب بيعرض فصل كامل عن كيف نعرف صحة الإسلام بالبرهان العقلي. رابط هذا الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. الكتاب مهم جدا لكل ملحد، أهديه لكل ملحد، لكل صاحب شبهات، لكل متأثر بهذه الخطابات. نسأل الله عز وجل أن ينفع به وأن يجعل فيه خيرا وبركة، اللهم آمين. ولا تنسوني من صالح دعائكم، وأدعوكم لنشر هذه الحلقة بين متابعي خزعل الماجدي لعل الله يهدي بها. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.